وانا اقول صايرة ازمة مال غاز، طلعت امي مسويتها. يمه يمه. ولادي. هاي شنو مسويه الهول محطة مال غاز؟ لا ولادي، على مود ما نتاثر بالازمه. يمه بسوالفك هاي انت قاعد تازمين الوضع. زين هسه انا وين اقعد؟ قابل اقعد جوا الدرج؟ الدرج؟ النوب جوا الدرج مسوينا مخزن مال طحين، والبيت انقلب نجانا مال عجين، وما ادري الحرب تطول سنة سنين. الله حي، لكم ضامين حتى المي، لك ايش راح تضمون بعد؟ يمه يمه. ولادي. فهميني، هم اكو ازمة مال مي؟ بلد بيه شطين وانت ضامه هالقد مي؟ لا ولادي، على مود ما نتاثر بالازمه. وانت ليش هيك متحزمه؟ اضرب راسي بالقزمه؟ طيني مجال خلص عاد فوق. لا تشاقون، حتى الغرفة متروسه كراتين، لك شق هدومي، اذب على راسي طين، الحياة بهذا البيت صارت خنين. ولك وينك انتي؟ مريم مريم. ها حبيبي. لك كان نخلص من امي جوا تطلعي لي انت فوق، هاي شو مخزنة هنا؟ مو هم قالوا راح ينسد الاستيراد، وانا احب اكل الحندومي والحليب منه شربه يزيل همومي. خله هج من البيت، حركته ابو يومي. شتريد وقفه هنا؟ إني أبو صقر الختياري رئيس الدولة العميقة، أريد أزوج سوسن صديقتك على مود أشوف حيدر وأتفدم لهم. راح أخابرها، أخطبها وشوف شنو رأيها إذا قبلت. هي حلوة. هيا وين تلقى أحسن منك أنت أبو صقر الختياري رئيس الدولة العميقة؟ روحي خابريها. الو، هلا صفية، الله يسلمك. سوسن. عيون سوسن، جايبت لي عريس اخوك؟ من هو؟ والله انا اخذ ابو صقر الختياري ويصير زوجي رجل بالدولة العميقة واللي يحكي وياي عميقة. اي موافقة ونص، ونسوي احلى ترندات انية، ونصير احلى واقوى couples بالعراق، ويصير اقوى couples دخل للتاريخ الحديث والمعاصر، واللي ما عجبه يشرب القاصر. اويلي يابا، الشغلة حمت والدرونات قربت، شيل ابو كرار. يا ناس الحقوني، ما اريد اموت واني ما متزوجة، بس لا اموت واني ما متزوجة. الناشطة الناشطة. ولك دي سوي لك شي حويدر واقف تباوع، البنية راح تشتوي مثل الدجاجة ام 7:30. عمه وان شبيدي؟ قابل اني سوبرمان على مود اطير وانزل البنية. خابرت الدفاع المدني وقالوا هسه نجي. عمي يسيب شي يسحب انت. لا تخافون، بس دبرونا دبة وصندة. شو تسوي بيها؟ ترى ما ناقصه بنزين السالفة، احنا منا مسلوقين سلق والنار ماكلتنا اكل. طير سوي لك شيء قبل ما تشتوي البنية. سهلة، القوة الختيارية لإنقاذ البنية. انقذ لو مو مشتعل لو مضرب بالسيتي. انا ابو صقر الختياري. ما اعرف ايش قاعد تقول. لا تخافين سوسن. افا، اخاف وانت موجود يا حلو.